monde، السلام عليكم، مرحبا بكم في الشركة وجه خينا ناس بليده تلقابونا ان شاء الله من صلاة التراويح. خاوتنا دخول trichotomie اللي هبلتوني عليه خاوتي. Les magasins كاع دخل، ما دخلش magasin واحد اللي هو تاع بليده. بليديون طيبون خاوتي، ما نهضرش على الحق خاوتي، والله غير في بليده عندي والله غير بقوة. ناس بليده ربي يحفظكم، والله غير بقوة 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 عندي، بارك الله فيكم. trichotomie ناس بليده العشية راح يكون بقوة. وش حقكم خاوتنا؟ خاوتنا خاوتنا ما يتراطاش، خاوتنا ما تراطيوهاش parce que tricot l'affaire في دويره خلاص لي البارح دخل اليوم مشى لي ما شاء الله، خاوتي في الحوانت كاع مشى لي منو. انا نقول ناس بليده تريكو ديك l'affaire، بليديون طيبون تستاهلوا، مازال زيد نقلشكم تاني، نحبكم كاع في خاوتي، صحة فطوركم صحة رمضانكم. نتلاقاو ان شاء الله مور التراويح في المحل تاع بليده، نصحكم بقوة خوتي. مرحبا بكم طيبون في شركة برج الشيخينة. السلام عليكم.